جلتش الارتفاع بالمكنسة. تعال اشرح لك كيف تسوي هذا الجلتش وترتفع لمسافات عالية بهذا الجلتش. اول شي يا صديقي لازم تجي على مكان عالي مثل هذا المكان او ما شابه، يعني بس تكون مثل ما نقول احنا رمبة، يعني راح تكون بهذا الشكل، وبعدين تبلش توجه المكنسة للأعلى بهذا الشكل مثل ما أنا مسوي بهذا الفيديو، وتضغطون على هذا الزر وتبغى تضغط للأعلى لين توصل لمسافة عالية. وطبعا طريقة عمل هذا الجلتش سهلة جدا جدا، الكل يروح يجربها، وقبل لا الشركة تسكر هذا الجلتش.